السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الأخوة، مرحبا بكم معنا في الدرس 52. هاد الدرس 52 غادي نشوفوا فيه البروسيدور بلا فورم ديالو الحقيقية. كيفاش هاد الكلمة ديال لا فورم ديالو الحقيقية، حيت الدروس داك جوج دروس اللي شفنا من قبل على وهضرنا فيهم على بروسيدور كانت غا بداية وغا تمهيد من أجل فهم بروسيدور ونديروها التمهيد وصافي. اما دابا غادي نشوفوا لا فورم ديال البروسيدور الحقيقيه. كنت هادشي درتو بالعاني باش عييت ما نفكر كيفاش باش شي طريقه باش نشرح فيها بروسيدور، ولكن ما طاحت لي هاد الفكره، قلت علاش ما نبينوش بان داك البروسيدور راه ساهله. عاد ايطاب برا ايطاب، ونديروا ايطاب برا ايطاب، وحنا كنخدموا تكون الخدمه ديالنا صحيحه 100%. شنو كتعني هاد الهضره ديالي؟ شنو كتعني دابا الهضره ديال دابا؟ كتعني هي هادشي. من قبل كنا كنقولوا لا بغينا نحولوا شي تمرين البروسيدير. شنو كنا كنديروا؟ كنت قلت لكم كدير بحال هكا، كتزاد دي بي هنا وكتحطها هنايا، ياك؟ وكنت قلت لكم شنو كديروا. كنت قلت لكم كديروا بحال هكا، كدير هنا بروسيدور، كتكتب داك البروسيدور ديالك بحال هكا، وكتكتب السميه ديالها. مثلا البروسيدور مثلا سميتها سيزيرنون سيزيرنون سيزيرنون، وكتسالى الخدمه ديالك. ولكن هاد لا فورم راه ماشي صحيحه 100%. شنو هو هادي بالعاني درتها لكم باش في الدماغ ديالكم تكون تعرفوا بانك راه بحال قلتي كتصوب شي بروغرام صغير، معناها سوب بروغرام، فهمتي؟ باش انت كتبان لك هنا الديبي وكتبان هنا فاز، زعما راه انك كتظن بانك هذا بروغرام صغير. وبالفعل راك بروسيدور راه هي سوب بروغرام. ولكن شنو خاصك دير؟ هاد الديبي هادي ما كتكونش في الفوق، انا بالعاني درتها في الفوق. هي الديبي كتكون نورمال كتكون هنايا. بمعنى اخر، الا بغيتي تكون بروسيدور صحيحه 100%، شنو كتكتب؟ كتكتب السميه، كتكتب بروسيدور، كتكتب حداها لو نوم ديال البروسيدور، وكدير ديبي وكدير فان، معناها الديبي والفان ديال البروغرام ديالك. دابا هذه هي لا فورم ديال البروسيدور بصحيحه 100%. ركزوا معايا مزيان. لا فورم ديال البروسيدور هي بحال هكا، كدير هنا لا نوم ديال البروسيدور بحال هكا، كدير لو نوم ديال البروسيدور، كدير الديبي ياك، وكدير الفان، وهنا كتكتب بروسيدور، وهنا كتكتب لي بارامتر بين قوسين، كتكتب لي بارامتر. فهمتي؟ هادي لا فورم بروسيدور الحقيقيه. دابا على بركه الله، ابتداء من الان غادي نبقى نخدموا بهاد لا فورم هادي، حيت داك لا فورم اللي قلت لكم من قبل كانت ساعه تمهيد فقط باش نشرحوا بها لي بروسيدور. دابا على بركه الله، الا بغينا نحولوا هذا البروغرام هذا، الا بغينا نحولوه البروسيدور، شنو كنديروا ليه؟ كنشدوه بحال هكا، نرجعو كما كان. صوبنا البروغرام ديالنا عادي بحال هكا، بغينا نحولوه للبروسيدور. شنو كدير؟ كتجي هنا الفوق، شنو كدير؟ كتكتب هنا بروسيدور، كتكتب بروسيدور كما ديما، ياك؟ وكدير لو نوم ديال البروسيدور. مثلا نسميها انا سيزيرنون، تيري لوين سيزيرنون، وكندير هنا الديبي، وكندير الفان ديالي، وهاد لي فاريابل كتكون هنايا. هاد الفاريابل كتسمى فاريابل لوكال. شنو كلمه فاريابل لوكال؟ فاريابل لوكال شنو كتعني؟ مزيان فاش قلت هاد الكلمه. دابا هنا فاش كيكون عندنا شي فاريابل، وسط الديبي، ياك؟ وسط الديبي والفان كتسمى الا كان عندنا شي فاريابل وسط الديبي والفان، وديكلارنا واحد الفاريابل وسط الديبي والفان، كتسمى فاريابل لوكال، معناها فاريابل خاص بهاد البروسيدور. فهمتي؟ عاد نتعرفوا من بعد شناهي. كاين فاريابل جلوبال، تعرفوا فاريابل جلوبال، نتعرفوا فاريابل جلوبال، نتعرفوا عليه من بعد. دابا هنا بغينا نحولوا هادشي، بغينا نديروا واحد البارامتر لهاد البروسيدور. شنو كنديروا؟ عندنا واحد الفاريابل نوم عارفينها بان غتدخل لها واحد الفالور، معناها خصنا نحولوا هادشي خصنا نحولوا هاد الفاريابل نوم نحولوها للبارامتر. معناها غادي نطلعوا هادي لهنايا، وغادي نمسحوا هاد الفاريابل، وهاد فاريابل نوم غتولي فاريابل كوم بارامتر، معناها تولي فاريابل كتستقبل واحد الفالور. بمعنى اخر، دابا هذه لا فورم ديال البروسيدور الحقيقيه. دابا شنو كيولي عندنا هنا؟ كيولي عندنا هنا بروسيدور، كتولي عندنا هنا لو نوم ديال البروسيدور، كتولي عندنا هنا بارامتر ديال البروسيدور، كيولي عندنا الديبي، كتولي عندنا الفام، كتولي عندنا شنو كدير البروسيدور. شنو كدير بهاد البروسيدور؟ كدير سيزير لو نوم، وكتقول لك بيانفوني داك زائد داك لو نوم. غادي ندير هادشي في البروغرام كيف كتشوفوا معنا هنايا. دابا هادي لا فورم ديال البروسيدور الحقيقيه.
لا فورم بحال قلتي لا فورم النهائيه ديالنا. كنكتبوا هنا البروسيدور، يا كنديروا لو نوم ديال البروسيدور، كنديروا لي بارامتر ديال لي بروسيدور. بحال البارامتر عندنا شنو عندنا واحد البارامتر اللي هو نوم دو تيب شين. كنكتبوا البارامتر، كنكتبوا وحده لو تيب ديالها، وكنديروا شنو كنديروا وسط الديبي والفان كنديروا شنو هي الخدمه ديال البروسيدور. فاش غادي نلونسيو البروغرام ديالنا ما كيوقع لينا والو. خاصنا دابا شنو نديرو؟ خاصنا نعيطوا البروسيدور. باش نعيطوا البروسيدور باش تخدم كنجيو كنجيو وسط الديبي والفان اللي عندنا في الفوق، وكنكتبوا لو نوم ديال البروسيدور، معناها سيزير نوم. خاصنا نكتبوها كما هي. كنلونسيو البروغرام ديالنا كيما كيقول لي راه خاص هاد البروسيدور هادي راه عندها دي بارامتر. معناها معناها هاد لو نوم، معناها خاصنا نجيو لهنايا، خاصنا نجيو هنا ونديرو بين قوسين، راه خاصنا ندخلو شي شين هنايا كوم بارامتر. معناها جيت هنا وديت محمد. دابا هاد محمد هو البارامتر ديال هاد البروسيدور. معناها دابا هاد البروسيدور هادي شنو باش تخدم؟ خاص ضروري تخلي هاد البارامتر اللي هو لو نوم دو تيب شين. حنا ديكلارينا واحد البارامتر هنايا سميتو محمد. كنلونسيو البروغرام ديالنا، كيكون داكشي خدام مزيان، كيقول لي اونطري مثلا لو نوم، مثلا ندير ليه محمد يانيس، كيقول لي بيانفوني محمد. فاش نحيد لاحظتي معايا غادي نحيدو بلاش لا حيدنا هاد لير، شنو غادي يوقع لينا؟ هاد محمد اللي كتكون اللي هي بارامتر ديال البروسيدور، غادي تدخل هنايا، وداك البارامتر اللي هنايا غادي تجي، هاد البارامتر اللي هنا غادي تجي لهنا، وغادي يخرج لنا واحد الميساج بمعنى اخر. كتبنا هنا الياس. دابا الياس هي اللي كتمشي كوم بارامتر داك البروسيدور، كتخرج لنا بيانفوني الياس. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد البروسيدور، وفهمتوا داكشي اللي شرحنا قبيلات، فاريابل لوكال. وغادي نهضروا على نقدروا على فاريابل جلوبال، وغادي نشوفوا التمارين كنحولوهم للبروسيدور. ونتمنى تكونوا